السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير، هانيين في امان الله وحفظه. نهاركم مبروك. كيف نتوما مع الاشغال ديالكم؟ كيف نتوما مع التماره ديالكم؟ ايوا خوتي، الله يعاونكم ويعاوننا ويعاون جميع المسلمين يا ربي الحبيب. المهم لقيتوني في هذه الخضيره، حنا باقيين نغشو محمد نقشه. نوريكم شنو نبات، شنو اللي ما نبات، شنو اللي طالع هو هذاك، شنو اللي عندنا فيه النقص. وضروري نشاركو معكم كل شيء. اللي ما نبتشي هاتي نوريكم بعد محمد شنو انقش. ها انتي محمد ناقش على البرانيه، البرانيه رجعت مزيونه، يعني مقارنة بالنهار اللي صورته ولحت لكم الفيديو كانت باقا على جوج الوريقات، دابا بقات تلقاح، بقات تفرش، الريشات مزيونين. هنا راه نقوشت انا جوج النقشات، هذه راها الثالثة ماشي اول مرة بنقشوها. دائما الروي والنقاشه، الروي والنقاشه باش الحاجة هذا زيان وهذا يعطي الجهد. شو العريشات ديالنا رجعوا مزيونين. هانت شوف شفتوا، هانتو بنمدوها معاكم، شاركوها معاكم من الاول ديالها. ما طي شايفين رجعت مزيونه هانتو، ولكن مقابله مقابله ولا المقابلة؟ هانتوما شو بقات تلقح، شفتو مزيونه. ايوا هذه بديت لكم بالبرانيه. هذا الفلفل، عرشه الفلفل كاينه اللي بطلات شحال من عرش بطال وعاودتو زديت ربطات الفلفل، ربطات البرانيه، البلايص اللي بطلو كاملين عاودتهم. دابا بالنهار هذا راه عندها شهر هي في الارض الخضرة. صبر ياسين، هانتي بديت لكم بالخضره اللي مزيونه اللي عايشه وقد فرش. ايوا دابا باش نرجع لكم لهذا الخيار والفقوس. الخيار والفقوس اسيدي ما نبثليش مرة، قليل العرش، قليل الحوض اللي فيه واحد الحبة ولا جوج. وعقلتو قلت لكم انا في الفيديو، قلت لكم الزريعه هذا الخيار والفقوس انشريها من يعني بزاف د الناس، درهم من هذا ودرهم من هذا ودرهم هذا ولا جوج دراهم، باش ما نطيحش في ديك الموقف فاش المدة ما تطلعش. دابا انا شريت الزريعه مخلطه ومع ذلك ما نبثتش. هانتم ها الحوض الفقوس هذا ما نبتش وهذا ما نبتش، هذا دابا هنا 4 وهنا 4 في الحوض هذا. هانتي نابتين هنا جوج الحبات ضعاف هنا، شفتوا جوج الوريقات، ونابت هذا الحوض هذا حتى هو فيه واحد جوج الحبات. هانتوما الحوض هذا ما نابتش. هانتوما هذا الربيع راه هذا البطمه، الحوض هذا ما نابتش وهذا ما نابتش وبزاف ما نبتوش. دابا لقيتوني خرجت الزريعه عاوتاني، هاي فيني باش نعاوذم بالغراسه ونرويهم عليك. يلا نحاول ما امكن نقي شي زريعه عاود ما قدتش منها المرة الاخرى، ما نعرف قدر يكون شي ينبت شي ما ينبتش. المهم كاين هذا الحويض هذا وفين هو نبت فيه واحد 3 الوريقات. هانتوم بالنسبة للبطيخ نبته كاملة تبارك الله ما شاء الله، ما بطل فيه حتى حوض. اما الفاقوس والخيار عندي الحوض تقريبا جوج الخطوط، لقيت واحد بالفاقوس واحد بالخيار، كلهم معطلين. انا نوريكم البطيخ. ها انتم البطيخ نابته ما شاء الله، شوف لكم كما قينا شحال ما قينا هاد الحبات نبثوا، ما نبطل فيها حتى واحد. ها نشوف الحوض هذا تا هو، هذا تا هو، شفتوا؟ ها انتم البطيخ نابته ما شاء الله، طلع غزاله. المهم رويت الروية الاولى، الروية الاولى نهار اللي مديناها. ها انتم شوف البطيخ والدلاح نبثو كاملين. ها انتم نشارك معكم اللي كاين ونقول لكم حتى بالنسبة للنصائح اللي عارفه نشارك معكم هذاك الشيء اللي كاين وصافي. شوفوا واحد الورقة باقا فوق من زريعه البطيخ، شوف شفتوها هي بقى البطيخه في راس الورقة انت سبحان الله. المهم بالنسبة للبطيخ هانتم بالنسبة للبطيخ ما بطلتش، بطل الخيار والفقوس. محمد باقي ينقش واش باش يلقي. المهم هو كان الايامات هذه مشغول، تقريبا دابا عنده شهر الخضرة ملي. ها انت المشاهدين، دابا لاله سليمة كتزرع لكم اللوبيه. ان شاء الله. نفخاتها في الماء، وهذا باش تنبه داغيه تعرف تسمى السرعه. تضرب في المرا حدقه. ماشي الحداقه. ايه. ها انت. شو شحال فيها مهرس شو. البرانيه خدامه لا ضروه. صبر صبر صبر. هكا سيام شد هذا زعما هذا. اصبر اصبر. شوفوا شوفوا اخوتي، شوف واحد النصيحة هي بنتقاسمها معاكم. اللوبيه انا العام اللي فات زرعت هذيك اللوبيه الحمراء، كنحسب لي هي ديك اللبنيه اللي تجي رقيقه زعما تقرض، اللي على دور العام غالية. المهم صدقت لي اللبنيه اللي تلقى قبسه، وهالعام قالوا لي الناس اييه، قالوا لي راه اللوبيه البيضاء الفاصوليه البيضاء هي اللي دار في اللي تقرض، هي الخضاريه. ودابا انا فزقتها في الماء باش دغيا نبات. وبنوريكم واحد الخط جا في الطرف شاد على يدم، هذا بنعملو كامل راه هذا كيدم. شفتوا هذا كيدم اللي ماشي شو نتصل الليل تسلس الحال. هذاك بنقيه باش حتى الا كانت اللوبيه ان شاء الله يا ربي وبغات تطلق السلك ديالها ودغلي جاتني مع يدم، نشرب بحال هكا على يدم وتبقى مرفوده من الماء. شد سيهم شد. يلا صبر صبر نكملوا هذا. يلا حاجة اجي. المهم هاد اللوبيه هذه انا بنزرعها هنايا، شتي المغرب ادناث. المهم نبدا من هنا محمد، نبدا من هنا، وهي اصلا خير ربي بحال هكاك. عرفت غيجرب. المهم هذه اللوبيه ديالنا ان شاء الله يا ربي. دور دور عاوتاني. انا ما نقدرش نمشي لتما دابا. ايوا كانت هذه هي زراعة اللوبيه، وان شاء الله يا ربي نشاركوا معكم كل شيء. الخضيره ديالنا غادي يدير على الكاميرا، ومحمد هو باقي. وشوفوا شوفوا الديكور، القمره طلعت انت. شوفوا الاجواء. شو عمر اللي معك ديك السطال باش نطال النعجات يشربوا، وهاد الزريعه باش نجمعها. فكرتوني قبل فين خليت معكم الفيديو، خليته قلت لكم بنعاود هاد الحواض هذا كاملين بالغريس. ها هما اللي شفتوهم راه مرويين، ها هما وقز من لهنا وقز من لهنا، هذا كاملين عاودتهم بالخيار والفقوس. وروينا البطيخ عاودناها بالروي، وعاودنا الخضرة بالروي. ايوا كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى من الله يعجبكم ويجيكم خفيف ظريف كما العادة، وما تنسوناش من الجيمات ومن ال partage، وتهلاو في راسكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله يا ربي. يلا الى اللقاء.